رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. بين يدي الله ورسوله. بين يدي الله ورسوله. واتقوا الله. واتقوا الله. إن الله سميع عليم. إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم. أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك. फिर से. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. لهم مغفرة وأجر عظيم. لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من
يعقلون إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون من وراء الحجرات फिर से إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله
والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا. قاف और ता को मोटा करेंगे, सीन को नहीं. फिर से وأقسطوا. طू. फिर से إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. واتقوا الله لعلكم ترحمون. واتقوا الله لعلكم ترحمون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.